اشوفك، مليت منك. وربك بطلع العقال الحين، الشطك بالعقال، هالعقال صار مريض، صار ابيض من كذا. بالصج اخلصك، ما اشتيك بعشت الله. لا، يرحم والديك، تعال، الله يخليك، تكفى تكفى، تعال يرحم والديك. فهد، روح لف لف. عطينا شيء اسمك ورضينا وطيب يا عينا. زعلان حبي. وربك الدشداشة احترقت والله. وين؟ والله كان شوف. شوف. صار فيها شوف. العين. دام انا ولد اختك ها، ودام هالراس، قسما بالله العظيم لو اوديك خياط الحين افصلك ثلاث دشاديش. اي والله، يرحم والديك، اعطي راسك. لا لا، ما تبوس راسي ولا شيء. لا لا، ببوس. لا لا والله ما مشتي مشتي. انا قاعد اقول لك. لا، لا. انت لو شوف شوف، لو تقول لي ابي اي شيء بالدنيا والله يوصل لك. انا ابي رولز رايز. صدق مو كفو. والله الشرف ما عليك. داشه، شوفها شوفها. إي والله. شوف والله ورب الكعبة لايب لك منها ثلاث. زين، يلا تعال، يلا الحين بوديك، الحين بوديك، والله الحين بوديك، يلا. شلون؟ ها. بوديك مطعم المفضل وبوديك خياط، ايش تبي بعد؟ ما تقصر والله، وربك اعطني راسك ابوس. لا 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 لا. يرحم والديك. والله لا. العظيم. لا، مو لا لا. يرحم والديك. ما يحتاج راسي، ما خرب راسي. اسمع، خليني اقول ما يحتاج راسي ما لا تخسي الكلب اللي مسح على وجهك، ابوس ايدك. خلاص انا اكبر منك. زين خلاص. انا اسف. حسبت زين. قال ابوك انا زين. بعد. زين زين، خلاص خلاص. ابوس ايدك. خلاص، اسف. والله مسح على وجهك. قلت لي خالي ودي بخاطر الشاليه، وديتك شاليه 4 ايام. اي والله. قلت لي يبي مطعم، الحين بوديك مطعم. قلت دشداش تحترق، قلت بوديك دشداش حلو. اقول لك دام بعد الله سبحانه وتعالى راسي يشم الهواء، اي شيء تبي راح يصير لك. والله ما قصرت وربك يا ابو خالي، والله عطني راسك انا ابوس. لا لا، والله ما يحتاج. لا والله أعطني راسك. والله ما يحتاج. جيب راسك انا. لا، اقول شغله، يبى شلون، هاك هاك هاك. انا قاعد اقول لك راسك، انت بتعطيني ايدك ابوس هاي. تبي قلت مو حرقت دشداشتك، انا لي ذنب لما تحرق دشداشتك؟ انت رد علي، رد علي. يلا تفضل. انت شوف، اسمع الخطوات اللي بقول لك اياها. انا لي ذنب ان انت حرقت دشداشتك؟ لي ذنب؟ لا، ما في ذنب. حلو، انا لي ذنب ان انت ما تريقت؟ لا، ما في ذنب. ما لي ذنب ها؟ إيه، ما لي. يعني لما قلت لي ابي شاليه، لي ذنب ان انت ملان؟ لا والله ما ما لي ذنب، صح؟ أيوة. على البوس. حسن، اقول لك شوف، كل شيء يقول لي ولا تقول. الحين بوديك مطعم وبوديك شنو مال شاديش، قاعد تقول بعد مو مدلعني. الله يرحم والديك، اللي خاطر فيه حلويات بعد، حلو شيء. تبي حلو؟ ايوه. والله العظيم لو اوديك حلو، يلا. ما قصرت وربك. بعد ها؟ لا والله ما تقصر والله. بعد لا تقول ما قاعد لا يدلعني. لا والله ليش انا يا تدلعني؟ بعد لا تقول مو مدلعني. لا والله ما قصرت والله، مدلعني، بس ابي توديني لندن بعد، يرحم والديك. ها؟ ابيك توديني لندن. لندن؟ اي والله، لندن. اختار الشخص اللي تبي يكون وياك منه. ابيك انت. لا، انا اكيد وياك، يعني بسافرك. إيه، ابي ابوك. ابوي؟ اي والله. تبي انت وابوي؟ اي والله، انا وياك. تم، شوف متى تبون واحجز لكم. يا والله ادري عنك ما تقصر وربك كعبه، عرفتك انه يا خرا، قلت لك لا تطلع ايدك. بس بس. قلت لك انا طفرت ايدك. ما سويت لك شيء. لا تمد ايدك علي، وربك كأنه سكينة بقلبي. زين، okay خلاص، okay، اسف اسف اسف. انت تقعد بلندن؟ ودي اقعد 15 يوم. بس؟ بس على ايدك على الشكل، قلت لك لا تمد ايدك، انا طفرت ايدك يا خارج. خلاص، الحين بننزل نروح المطعم ها، بعد المطعم الدشداشه، بعد الدشداشه اوديك مطعم الحلو ها. تفضل، امري امري. نسوان الحب ها. هذا شنو؟ شوف شوف، اذا تبي المنيو كله. بالعدالة. اذا هلا. تبي هلبينو ولا ما تبي؟ لا، بي هلا بيك هلا. الله. وبجيتك هلا. هلا. هلا بيك هلا وبجيتك هلا. عشان بيك، ايوه ها، وين دقه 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 دقه. يا نبعة الريحان حني على الولهان، حني على الولهان، يا نبعة يا جمة الريحان ها. شيلي ها. على الولد. ها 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 شيء. لا تقول طب الحين تونا قاعد نرقص مستانسين. هيك انا، هيك انا، على طب على طب. طيب. هلا. بعد الاكل الطيب هذا شنو يبي له؟ والله يبي له حلويات. بعد عمري، والله لو اوديك حلويات. إي والله. قسما بالله. بعد الحلويات شنو يبي له؟ يبي له دشداشه. ها؟ والله العظيم لا فهد يرحمك، كم مرة اقول لك لا تخرعني. انت بس شنو شنو بس تطق ولا شنو؟ وليش ترى تعدي؟ سكتك وايد. ورب لا تقول سكت لك وايد، وربك ابى اذبحك، والله العظيم. انت ايش فيك يا نيت؟ بتذبحني ولا شنو؟ وربك. انت بتذبحني ولا شنو؟ والله اذبحك، اقعد اذبح خيرك. ها، لا تقعد مو مدلعني، ها بطبوطي. هلا. يلا وياه وياه. سوي diet. يلا okay، يلا روح برا. يلا يلا. شوف، بعد احلى من السلطة ما راح تلقى بحياتك. بتقول والله مو مدلعني، بسأل عليك، ها قاعد اقول لك من الحين. ايش جابك احنا هني؟ ها. اشم ريحتك هيك، الله يخليك. الله يخليك تاكل. شنو؟ خالي مسوي diet انا، ترضى علي؟ No. ايه. ايش رايك بالاكل؟ ها؟ والله عجيب. شوف شنو جايب لك. بتقول ولد اختي مو مدلعني، ها والله بسأل عليك زين. دام حال خالي تسوي كذي خليها برا لين تبرد. ها؟ جايبك خالي. بعد قولي مو مدلعك، ها؟ قولي بعد، قولي مو مدلعك، قول. نعم مدلعني. اي، بعد قولي مو مدلعك خالي. والله يا ابني عاد اعطانا كم سندويشه يا ضبط عليه هذا. شلون البعض؟ شنو؟ شلون رمضان؟ رمضان شلونه؟ شو تقول؟ رمضان شلونه؟ هذا شلونه؟ لا والله زين. عجيب؟ حبه ولا ما تحبه؟ ها؟ ها؟ بالعافية بالعافية خالي، هذا حبيبك. هذا اللي فيه لحم. هذا اللي انت تحبه خالي، اللي فيه لحم. وخر هذا، هاك خالي. هلا. هذا هلبينو هذا. ما شو اسمه؟ هذا شنو؟ هذا هلبينو خالي، شي شغل شي، ها؟ هذا بكيت حقي انا. ها؟ انا بكيت حقي والله. والله ما رد في حياتي ان شاء الله. اخي عشقي الهلبينو. فلبيني شنو؟ ها فلبيني يعني فلبينيه مو؟ لا لا لا. هو يقول. لا، هلبينو هلبينو. قوي قوي. ها؟ قوي. يا عيالي شغل عدل. شنو هو؟ ورب الكعبة. بيان. اي والله. ضبطك خالي، قايل ضبطك.